هاي تعادلت البارسا اليوم، ولكن خاصك تعرف حاجة واحدة، قسما بالله الا مصدوم مصدوم. شتي انا ريالي ما عندي علاقة بالبارسا، ولكن غنقول لكم الواقع. البارسا اليوم فاش تماركاو عليها جوج بيوتا في الشوط الاول، كانت ال réaction ديالها مزيانه، réaction ديال شخصية البطل. رجعوا 3-2 في الشوط الاول. هنا بينات ليا باللي البارسا فرقه واقفة، الدراري تايقين في راسهم، واخا الدراري jeunes، يامال كوبارسي باقيين صغار الدراري، ولكن كاينه الثقة، تايقين في راسهم. الصدمة ان البارسا دقيقة 76 4-2، هنا كتقول صافي حسموا الماتش، صافي غترجع تجيري الماتش ديالك وصافي. هنا كتبدا العقدة ديال البارسا. ما فهمتش اخوتي داك سورلوت ولا سميتو داك اللعاب داير بحال هالاند، سورلوس واقيلا ياك، ولا عقده ديالهم كفنهم في لا ليغا 2-1. عاوتاني تكفينا اليوم 4-4، ماتش كيسالي، ماتش مجنون، شفنا كره، ولكن مع ذلك كنقول لكم بلي البارسا فريقه واقفة، فريقه غير الماتش في الدقائق الاخرى بحال الدراري تاقوا في راسهم بزاف، الدراري ديال البارسا تاقوا في راسهم، خرجوا من الماتش كفنوهم 4-4. الا خرجتي من الماتش غتكفنهم، ما بقاوش مكونسونطرين. البارسا دارت اكبر غلط، الاتليتيكو كانت باغا التعادل، البارسا عطاتها التعادل. الماتش ال retour غيكون في مدريد، ماتش الحرب. البارسا صعبات على راسها التاهل، ولكن الحصول اليوم شفنا كره ديال بصح. السلام عليكم.